استمار red carpet، لا، ما مقتنعه. الخطوة القادمة شنو؟ اغرب شيء يجيك بال social media؟ اغرب الرسائل. اسفه، راح اقولها، هواي يدخلون لدول الساديه، والله ما اعرف ليش، ما ادري يعني وطلباتهم عجيبة غريبة يعني. انا شفت بيجات يعني هبه صباح slaves. اي. هاي شلون تتعاملين ويا هيك؟ يعني اجيب بالعين والاغات، يا عزيزي قلبي، تراني مو مال هاي السوالف، يعني بدل ما تلتهي بهذا الشيء روح شوف مستقبلك، فكر بشيء يفيدك، قدم محتوى صح. لا، بس اعطيني صوره رجلي، الله يخليك، مولاتي المعززه، مولاتي المعظمه. ما ادري ايش يفكرون، والله ما اعرف شو يفكرون. انا يقتلني انت تطولين خلق وياهم، يعني تتفاهمين وهاي، ما تتجاهلين الموضوع. لا، ما اتجاهله اصلا، ما اعطيهم block. بالمناسبه، يعني ما اعطيهم block، ليش اعطي block؟ يعني شو اسوي له؟ هي هاي طبيعة الولد. زين.